يا مساء الورد على عيون كل اللي بيتابعني، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ودايما مبسوطين وفي احسن حال يا رب. النهارده الفيديو بتاعي مهم جدا جدا جدا. يهم بنات كتير لاني الموضه السنه دي هي الجلد. للاسف الموضه السنه دي الجلد في كل حاجه، بقى شوزات وجواكت وايه. فاحنا كلنا اضطرينا نشتري جلد. طيب هنحافظ عليه ازاي؟ لان موضوع الجلد اللي بيقشر مشكله بيعاني منها كتير قوي، وانا واحده من ضمن الناس اللي كنت بعاني منها، ورميت كتير جلود شنط بقى وشوزات وجواكت والكلام ده كله. هقول لكم على خطوات كده لو عملناها بجد صدقوني الجلد بتاعكم هيقعد اطول فتره ممكنه. وكمان هقول لكم على تركايه كده نحطها في الجواكت وننضف بيها الجواكت، هتخلي الجلد يقعد فتره كبيره جدا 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 معاكم، وفلوسنا مش هتترمي ومش هتروح في الارض. المهم بس تتابعوا معايا الفيديو للاخر وتمشوا بالخطوات واحده واحده، ولو عندكم اي اسئله ابقوا اكتبوها لي في الكومنتات. بس الاول، لو اول مره بتشوفوا قناتي اتمنى تنوروني فيها وتدوسوا على كلمه اشتراك اللي باللون الاحمر اسفل الفيديو، وتفعلوا زرار الجرس، تختاروا كلمه الكل عشان يوصلكم مني اشعار جديد بكل فيديو جديد بنزله. بصوا يا بنات، مبدئيا في كام حاجه كده عشان نحافظ على الجلود بتاعتنا هقولها لكم، وبعدين هنعمل مع بعض تركايه بسيطه بمكون موجود عندنا في البيت هيحافظ لنا على الجلد جدا. اول حاجه لما نلبس الجواكت، ودي الخطا اللي كتير مننا بيعملوه، بينزلوا في المطره بالجواكت الجلد، يقولك ايه عشان الميه تتزحلق بقى والكلام ده وما نتبلش. هي يعني يفضل ما يتعملش الحركه دي كتير لسبب، لان الميه من ضمن العوامل اللي بتاثر على الجلود، تعرض الجلد للميه بيأثر عليه. فلو استمرينا ان احنا نقصد كل ما المطره تمطر ننزل بجاكيت جلد علشان ما نتبلش، انت كده دمرتي الجاكيت الجلد. فحاولي تخلي يعني تقللي شويه من عدد المرات نزولك في المطره بالجواكت الجلد علشان الميه ما تاثرش عليه. تاني حاجه برضو بنغلط فيها ان احنا مش بنعمله زي عمليه تنظيف. كلنا عارفين ان الاتربه، الميه، اي حاجه، حتى العرق والكلام ده كله، الحاجات دي كلها بتاثر فيها، حاجات بتاثر على الجلد وبتخليه يتحلل. فاهميني؟ بتخليه يتحلل. فلازم تعملي عمليه تنظيف دوريه لحاجاتك الجلود، ايا كانت بقى شوزات جواكت اي حاجه. حتى لو جاكيت زي ده قماش وفي حتت بس هي اللي جلد، يعني بصوا هتلاقوا حتت معينه هي اللي جلد، برضو الحتت دي اهتموا بيها لانها لو اتقشرت هتبوظ منظر الجاكيت خالص فخساره. فلازم نهتم بعمليه التنظيف اللي كتير مننا مش بيعملها. بصي يا حبايبي، لو الجاكيت حسينا ان هو مش نظيف، يعني مثلا لو الحته دي جلد تمام، بنجيب اللي هي دي، عارفينها اللي هي السبونشات بتاعت الشوزات، تخصصي واحده للجواكت وواحده للشوزات تمام. ما عندكيش ممكن بتاعه المواعين بس اللي هي بتكون سبونج زي كده ناعمه، وبالناحيه دي ما تعملوش بالناحيه دي ما تودناش في داهيه. ماشي. هنعمل ايه؟ هتبتدي ان انت تشيلي الاتربه. يعني بصوا زي ما بقول لكم بتدمر الدنيا لانها بتساعد على تحلل الجلد بسرعه. هتشيلي الاتربه بالراحه خالص تمام. وبعد كده وتنضفي الجاكيت كله بالطريقه دي، او لو شوز برضو هنعمل نفس القصه. ماشي اهو هننضف كده الاتربه بالراحه بحاجه ناعمه علشان ما يبصوا هنا الحته دي فيها اتربه اهي، علشان ما تبوظوش الجلد. طيب بالنسبه بقى الجواكت بيبقى فيها نسبه عرق، مش هنغسلها باستمرار، ده مش جاكيت قماش. انت هتغسليه يعني كل ما تحسي ان هو خلاص بقى خرجتي بيه وهلكتيه كتير قوي. طب هننضف ازاي ونقدر ان احنا نتخلص من رائحه العرق والحاجات اللي هي ممكن تكون بتحلل الجاكيت؟ بصوا دي بودرة جونسون. ممكن بودرة جونسون اللي هي بتاعت الأطفال بيبي دي، وممكن بودرة تلك، أي الحاجات دي. ليه؟ البودره دي او بودره التلج بتمتص الروايح، اي روايح، حتى احنا بنحطها على المراتب ونشفطها بالمكنسه عشان تمتص اي ريحه من المراتب. وكمان بتساعد على تعقيم الحاجه. فهتجيبي مثلا الجاكيت، بصوا نيجي الحته اللي هي جوه كده، عند الكم بتاع الجاكيت من جوه تمام، اللي هو مكان تحت الابط يعني. وهنبتدي ان احنا نحط عليه البودره، وهنسيبها شويه وخلاص هننفض الجاكيت كده تمام قوي. مع ان احنا نضفناه بالسبونج من بره كده، دي عمليه تنظيف الجاكيت، تعرضيه للهواء شويه وبعدين تشيليه، ما تغسلوهوش على طول. طب لو محتاجين نغسله في منظفات بتبقى ما فيهاش مواد كيماويه كتير، زي البرسيل الجل اللي هو البلاك، اللي هو مخصص للحاجات الملابس السوداء والكلام ده كله. ده مش بيبقى فيه مواد يعني جامده قوي. فممكن بشويه ميه ونغسله ببساطه خالص بالراحه على ايدك كده، وتنشريه بسرعه، ما تسيبوهوش في الميه كتير. والكلام ده
يعني يمكن مره في الموسم او ما تعمليهاش كتير، يعني فاهميني، مش بتبقى كتير، ده لو حسيتي ان في كميه اتساخات رهيبه يعني. خلاص كده. في نقطه مهمه جدا، الجاكيت الجلد نشيله ازاي؟ ما ينفعش ابدا ان انا اشيل الجاكيت ب اسمها ايه، شماعه تكون اصغر منه. يعني الجاكيت لو عريض ما ينفعش انك تشيليه بشماعه صغننه. ليه؟ الجلد طبيعته بيتمدد، فمع الوقت هتلاقي الجلد ابتدى ينزل من على الشماعه لانها مش مكفيه العرض بتاعه. ولما بينزل من على الشماعه ويتمدد كده بتحصل فيه زي شقوق، هي دي اللي بتخلي الجلد يتشقق ويتقطع ويتقشر. فلازم يكون العرض بتاعه قد الشماعه، هاتي شماعه عريضه يفضل. تمام. دي اول نقطه بالنسبه للشماعه. تاني نقطه، تكون الشماعه دي، شايفين دي طريه، اللي هي بتبقى فيها قماش دي طريه على الجلد. ما تجيبيش شماعه تكون اللي هي الحديد دي مع الوقت بتلاقي الجلد ياخد العلامه بتاعه الحديد ويشق برضو. فلازم تكون حاجه مبطنه وتكون طريه على الجلد. نقطة كمان، لما نيجي نعلق الجاكيت لازم لما تيجوا تعلقوه يكون مفيش اي جلد ملامس للتاني. يعني لو ده كله جلد ما ينفعش ان هو يكون لازق في بعضه. الجلد لو ملامس لبعضه ده بيساعد على ان هو بيتشقق. كمان لو مثلا في الجاكيت، بس انا مش عندي في الجاكيت ده، في احيانا بنلاقي زي عارفين ابزيمه كده في الجاكيت وحليات وكده جلد، ما نسيبهاش مقفوله، نفتح الابزيمه ونسيبها مفتوحه علشان تتهوى. لو مقفوله على بعضها زي بتبقى زي الحزام كده، لو مقفوله على بعضها برضو الحاجات دي هنلاقيها اتقشرت. خدوا بالكم من التفاصيل دي كويس جدا لانها فعلا بتاثر على الجلد وبتبوظه، فخساره حرام. نحاول كمان على قد ما نقدر ما نعرضش الجواكت الجلد للشمس، يعني ما تقفيش فيها مده طويله جدا تحت الشمس. اولا انت مش هتستحملي الحراره اللي هتطلعها الجواكت الجلد عليكي. تاني حاجه، علشان ما يحصلش تشققات للجاكيت، عادي خروجي بيه وكل حاجه، بس قصدي يعني لو انت هتروحي مكان هتقعدي مده طويله جدا في الشمس بلاش جواكت جلد. بالنسبه للبوتات، ايا كان بقى، بوت عالي بوت قليل كده، بصوا ورق. تمام. نحاول ان احنا نكعمشه كده ونحطه دايما في البوت كده. بصوا اهو، لازم البوت يبقى من هنا جامد ومفرود. احشوا بقى ورق ايا كان طول البوت. ممكن تحطوه مثلا في ارضيه الدولاب، ما هو هيبقى متنضف. تحطوه في الجزامه، في اي مكان انت بتحفظي بيه فيه الشوزات. تحشوا الورق. لازم لازم نقطه مهمه، يكون البوت واقف كده وجواه ورق. خدوا بالكم لو البوت بيج اوف وايت ابيض، ما تحطوش ورق يكون بتاع جرايد او ملون زي كده. يعني لو هو ال من جوه البطانه بتاعته فاتحه بلاش، لان مع الوقت الالوان بتاعه الورق بتطبع على الجلد وبتخليه لونه يبقى متغير. فلو البوت فاتح من جوه تحطوا الوان، يعني ورق ابيض الوان فاتحه، مش ورق جرايد او ورق ملون. لو اسود خلاص مش فارقه. المهم ان البوت لازم، دي طريقه حفظه، كده واقف كده ومحشي حاجات. الناس اللي بتتنيه والبوطات اللي بتبقى طويله وبنقسمها نصين كده ونتنيها ونشيلها، عايزه اقول لك خلصت. طالما اتقسم اتشق. حبايبي هنيجي بقى لعمليه التنظيف. خلاص احنا حطينا ورق جوه البوت والكلام ده كله. هنجيب الاسبونج زي ما قلنا، تمام، المخصصه للشوز او المخصصه للجاكيت، ونبتدي ان احنا ننضفه كويس جدا. لازم عمليه ان احنا نشيل الاتربه من عليه. تمام. بعدين بقى ايه بقى المكون السحري اللي هيحافظ لنا على الكلام ده كله؟ ده زيت جوز الهند. زيت جوز الهند هو مجمد كده علشان الشتاء، او زيت زيتون. النوعين دول تحفه. زيت جوز الهند بيبقى حلو جدا عشان ريحته كمان بيدي الجلود ريحه حلوه قوي. وزيت الزيتون برضو تحفه وبيطري الجلد. المقصود ايه من الفكره دي؟ ان احنا عايزين نطري الجلد. بصوا امشوا نفس المنطق بتاع بشرتنا. احنا بشرتنا لما ما بنهتمش بيها وما بنحطش مرطبات، ما بنشربش ميه، بيحصل ايه؟ بيحصل جفاف للبشره او للجلد، وكمان ممكن يحصل تشققات. نفس القصه في الجلود. لو ما اهتمناش وعملنا زي عمليه ترطيب كويسه جدا للجلد وخليناه طري باستمرار، هيحصل له ان هو هينشف. لان هو بيحتوي اصلا، الجلود بتحتوي اصلا على نسبه من الزيوت. الزيوت دي لو نشفت هيحصل زي تشققات للجلد ويقشر ويبوظ. فلازم ان احنا نحافظ على الزيوت اللي موجوده في الجلد بان احنا نرطبه. في ناس قبل كده كانت قالت نرطب بالفازلين. لا مش بنصح بيه قوي. انا رطبت قبل كده بفازلين بس حسيته بينشف شويه الجلد، معرفش ليه. يعني هو حلو كل حاجه بس مش عارفه حسيته يعني سنه بينشف. حسيت الزيوت الطبيعيه زي زيت جوز الهند والزيتون
احلى بصراحه. اوعوا تحطوا زيت اكل هي زيوت طبيعيه، زيت زيتون او زيت جوز الهند. هوريكم بقى ازاي. هنجيب قطنه، يفضل قطنه وبلاش السبونج لان فيها مسامات كده واسعه، مش هتدخل الزيت جوه الجلد كويس، مش هتخليه يتشرب كويس. فهنجيب اي قطنه عندنا، مثلا هناخد حته صغننه، انت بتاخدي كميه صغيره وتبتدي ان انت تمشي على البوت بتاعك. اولا هو بينضف جدا، تاني حاجه اللمعه بتاعته بصوا تحفه، بصوا. تالت حاجه انت خليتيه طري، يعني بصوا بقى طري، طول ما هو طري مش هيشقق اهو. تمام. ممكن كمان اعمل لكم كده الناحيه التانية للجلد، بصوا. اهتموا باي جواكت يكون فيها حتى لو حاجات بسيطه جلد، عشان خاطر لو باظت يعني حرام، الجاكيت شكله هيبوظ. بصوا شايفين الجلد بقى عامل ازاي اهو. نفس القصة برضو في الشنط، لو عندك شنطة اهي، بساطة خالص، ومش هي يعني مش هيدي لمعة اللي هي وحشة ولا اي حاجة. ننضف الشنطة كلها، بالعكس رجع لون الشنطة وخليها تحفة. وفي الشنط يا بنات، لو انت حاسة ان في شنطة انت مش هتستخدميها بتكرار كل يوم، ببساطة خالص نحط فيها ورق اهو. ليه؟ عشان تنفخي الجلد كده وتشديه، ما تخلوش يطبق على بعضه، لان دي الحاجه اللي بتبوظ الجلد. تلامس الجلد ببعضه والتنايات اللي بتحصل فيه دي الحاجه اللي بتبوظه. طيب هنعمل الموضوع ده كل قد ايه؟ عشان عارفه ان انا هتسأل السؤال ده. كل شهر، كل شهر مره هنجيب زيت جوز الهند او زيت الزيتون، وننضف الجلود بتاعتنا ونرطبها ونسيبها ليله بره في التهويه كل شهر. وطبعا في نهايه كل موسم، يعني في نهايه كل موسم شتوي لازم الموضوع ده يتعمل قبل ما نعمل عمليه التخزين للجلود. وعايزه اقول لكم بجد زيت جوز الهند بيدي ريحه تحفه، يعني ريحه الشنطه تحفه. وما عندكوش زيت زيتون برضو روعه. لو احنا بقى اوريدي خلاص احنا عندنا حاجات وللاسف بقى باظت مننا واتقشرت خلاص مش هنعرف نحافظ عليها، انا عامله لكم فيديو بالموضوع ده. ما ترموش اي حاجه اتقشرت من عندكم، انا عامله فيديو عملي بالموضوع ده، بس هقولها لكم سريعا للي مستعجل وعايز يعرفها. انت هتجيبي الجاكيت او الحاجه اللي اتقشرت عندك، مثلا جاكيت بادي اي حاجه، تكملي تقشيرها، فاهماني؟ تكملي التقشير بتاعها بسبونج خشنه او اي حاجه. بعد كده تكوني متأكدة ان كل حاجة اتقشرت وتنفضيها وتمام. هتروحي تجيبي من عند العطار صبغة ملابس، صبغة ملابس باللون اللي انت عايزاه. يعني مثلا لو الاكسسوار بتاع الجاكيت على بيج وانت عايزه تخلي الجاكيت نفسه بني، تمام، اسود، كحلي، اي حاجه، خلاص. هي الصبغه دي بتبقى في حدود حسب، يعني حسب حجم الجاكيت. لو جاكيت اطفال ممكن تجيبي شويه ب5 جنيه، لو جاكيت للكبار هتجيبي مثلا ب7 جنيه 8 جنيه، مش اكتر من كده. هنعمل ايه؟ هتجيبي طبق فيه ميه مغليه، وهنحط حوالي 3 معالق مثلا خل، وهنحط معاها الصبغه، وتحطي الجاكيت وتشربيه كويس بالصبغه وتسيبيه. تمام. المفروض ان هو بيبيت في الصبغه دي، تبيتيه ليله في الصبغه دي. بعدين تاني يوم هتبتدي ان انت تشطفي الجاكيت وتنشريه وتمام. كده انت اصبحتي حولتي الجاكيت الجلد لجاكيت قماش بلون حلو، اللون اللي انت مختاراه، احسن ما هناخده وهنرميه في الباسكت. فطب ليه؟ انت كده استفدتي بيه. وعلى فكره لما بيبقى بيتعمل وبيتكوي مع الاكسسوار اصلا اللي كان موجود في الجاكيت، سوست او اي حليات، بيبقى شكله حلو جدا، ما فيهوش اي مشكله. برضو لو جاكيت زي كده جزء منه بس هو اللي جلد والباقي قماش، طب لو الجلد ده اتقشر اعملوه بنفس الطريقه واصبغوه. اهو الجاكيت اسود، نصبغ الحتت دي باللون الاسود، فكده الجاكيت بقى عندنا سليم، احسن ما هنخرج بيه وهو متقشر وبايظ. فالطريقه دي صدقوني حلوه جدا، وانا عاملاها لكم عملي، بس انا حبيت اقولها سريعا للناس مثلا اللي عندها حاجه ومستعجله عليها. بصوا كمان يا بنات، هقول لكم برضو على فكره سريعه كده. لو عندنا الكراسي اللي هي زي كراسي البار الجلد دي، برضو بالقطنه اللي فيها زيت زيتون او زيت جوز الهند، وهنبتدي ان احنا ننضفها. بصوا اولا هو الكرسي هيلمع وهيطلع منه كل الاتربه، والجلد هيبقى طري، عشان نقدر نحافظ عليه، لان برضو كتير بيعاني ان كراسي البار والحاجات اللي زي كده من العفش يعني او الاساس بتتقشر. فعايزه اقول لكم الطريقه دي حلوه جدا كتنظيف، وفي نفس الوقت انتي بتحافظي على الجلد بتاع الكرسي.
صدقوني بجد يا بنات، لو عملتوا كده وجربتوا موضوع زيت جوز الهند او زيت الزيتون، بجد بجد فكرة روعة. وامشوا بطريقة التنظيف بالظبط، ولازم يتهوى بعد ما تخلصوا الخطوة دي، ونحط جواه حاجات زي ما قلنا. كل ده هيخلي الجلود تقعد معاكوا اطول فترة ممكنة بجد وعن تجربة. يا رب يكون الفيديو بتاعي النهاردة عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. استنوني في فيديوهات تانية كتير، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك وفي الشير. باي باي.